يزيدك. نبي فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق ما الحق وما أدريك ما الحق. كذبت ثمود وعاد بالقارعة الحاقة ما الحاقة وما أدريك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. ساتر عليك يا ساتر عليك. يا سلام. ضفت عليك. ضفت عليك. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية الله أكبر. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. أيام حسوما سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. الله أكبر. يا سلام. ربنا يزيد إيمانك. ربنا يزيد إيمانك. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية
فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم إنا لما طغى الماء حملناكم نعم نعم إنا لما طغى الماء حملناكم حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية الله الله أكبر يا سلام فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية الله الله أكبر يا سلام والملك على أرجائها قادر أبو طارق ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية الله أكبر يا سلام حاضر حاضر يا سيدي. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم
اقرأوا كتابيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرأوا كتابيه ساتر عليك انت عملت الجواب ده ايه؟ عرفت دين النبي يا شيخ. خليك يا ابراهيم يقسم اللي تحفظ لنا الجواهر الحلوه دي بتلعب الصوت الملائكي والنبي والنبي زائد النبي ده انت حاجه حلوه زي الايمان ده حاجه حلوه يا ابراهيم ربنا يكرمك لا اله الا الله إني ظننت أني ملاق حسابي ايوه يا محمد حاضر. النبي محمد صلى فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرأوا كتابيه الله اكبر. يا سلام. الله اكبر. إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية يا رب. في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية الله اكبر. حاضر حاضر فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة
قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا من السماء بناها أأنتم أشد خلقا من السماء بنيها أنتم أشد خلقا من السماء بناها أأنتم أشد خلقا أم السماء يكرمك ويعزك في الدنيا والآخرة كمان مرة بحق. أنا أبوسك من هنا عشان خاطر النبي. طب أبوسك من هنا. ربنا يكرمك بحق رسول الله. ربنا سبحانه وتعالى يعزك. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى
ولا